اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم كن لإخواننا المرابطين في المسجد الأقصى. اللهم فرج همهم. اللهم انصرهم. اللهم نفس كربهم. اللهم داو جرحاهم. اللهم عاف مبتلاهم. اللهم اشف مرضاهم. اللهم تقبل شهداءهم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم يا منتقم يا جبار عليك بمن ظلمهم. عليك بعدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم وزعزعهم يا قوي يا عزيز. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى